كشاف نيرو. يا ترى كانوا بيعملوا ايه هنا فوق؟ مسجل صغير، خلينا نشوف. ايوه، حقن نيرو. ده هيعمل الخدعة. ايوه. لحظة 1960. احنا ادينا فرد انثى 1000 ملي جرام من الكتامين وبدأنا فيها. هو ده كان صوت ايه بالظبط؟ ده جاي من البتاع ده؟ ايوه، للإجابة على سؤالك التاني، والبتاع يبقى اسمه مسخ بشري أنثى، عينة اسمها F37، ولسه احنا في عملية الاستكشاف عشان نجاوب سؤالك الأولاني. عمري ما سمعت حاجة زي دي. ممكن ترجع لورا لو سمحت؟ شكرا. نفصل السطر